مولاي ما لي حيلة، ذنوبي قد عظمت فصارت ثقيلة، أتيتك مذنبا عاصيا باكيا، دموعي قد صارت واديا. ما لي حيلة، عصيتك ورجوتك بالستر، سترتني فعصيتك. ربي إني تائه يتخبطني البشر، رحمتك ما زالت مطر تحيي أرضا قاحلة، قلبي هو الأرض ورحمتك هي المطر. سبحانك تحيي الحي من الميت وتحيي الميت من الحي، وهذا عظيم القدر. أحييت قلبي بعد موت قد أماته من قبل البشر. ما لي حيلة، فالنفس قد ذاقت مرارة عيش، ورضا قدرك هو الفوز المنتظر. كنت وهنة ضعيفة كورقة الشجر، فقلت يا رب خذ بيدي ولا تحشرني في سكر. إني أريد جنانك وفرحة عيني بالخضر، وأرى نورا على مد بصر. أجلس بجانب النبي وأسقى من يده الشريفة، فطبت مسوى يا سيد البشر. مولاي